8 من اسبوزيتو 7 edition. هلا هذا عن ال overall efficiency، ففي two efficiencies راح تحسبهم، ايش هم؟ ال volumetric efficiency وال mechanical efficiency، راح اضربهم اثنين ببعض راح يعطوني ال overall efficiency. في عندي positive displacement pump، VD الها، هذا ضمنيا مفهوم انه theoretical. VD الها بيساوي 5 انش مكعب، وهو مش ذاكرها بس هي فعليا لازم يقول. okay؟ اذا هذه نظريا هاي هي ال volume النظري اللي لو لفت هاي لفه كاملة المفروض تعمل لها displacement. خلينا نحولها هاي نشوف هذه VD بتساوي 5 cubic inch per revolution. بدنا نحولها ل cubic meters per revolution، فراح اجي اقول انش فوق، فراح احط هون انش، وراح احط هون 0.025 0.0254 متر، بس هاي لازم تكون cube، وما راح اغير ال revolution. بتحب تغير ال revolution ل radians بصير زي ما بدك، المهم انك تكون عارف شو ال units اللي بتشتغل عليها. فراح اخلي ال unit النهائية تكون cubic meters per revolution، بيطلع معي هذا الرقم 8.193 8.193 times 10 to the minus 5. اذا هذا اول شيء حولناه. بعدين اعطاني كمان لهاي ال pump ال discharge pressure. ايش discharge؟ يعني الخروج، يعني السائل عمال بخرج على pressure مقدارها، او ال fluid عم بخرج على قديش ال discharge pressure؟ pump معطيني 100 PSI. okay، ففي عندي flow وعندنا pressure، فعم بعطي هون pressure على 1000 PSI. كمان معطيني ال delivery ال Q actual بيساوي 20 gallons per minute. هذا ال Q actual. من وين بجيب ال Q theoretical؟ من ال efficiency. ما عندي، ما اعطاني ال efficiency، اعطاني هاي. okay، اعطاني هاي. اذا هذه هون بقدر منها بعرف انا theoretically قديش لازم يعمل ديليفري، وعندي actual قديش لازم يعمل ديليفري، وعندي لازم يكون في سرعة. وين السرعة؟ السرعة معطيني اياها 1000 RPM. اذا N بس هون وحدتها RPM. اذا السرعة اللي عماله بلف عليها، اذا مباشرة من VD. هلا اذا ضربت VD في N، بس لازم انتبه على ال units، ايش تعطيني؟ بعطيني ال flow. Q theoretical، Q theoretical. فنحسب ال Q theoretical، بس بدي احول هاي ل RP. ايش هلا بنحولها؟ بدي اياها cubic meters per second، فبدي هاي RPS. اذا كانك زي ما ابراهيم عملت حولت هذه لراديان، بدك تحول هاي ل radian per second، فاهمين؟ okay؟ انا راح اخليها بال revolution، بس بصير اذا بدك بتقسم هاي على 2 pi، فوقتها بتقسم هاي على 60 وبتضربها في 2 pi، بيطلع نفس الشيء معك. ناخذ Q theoretical، ف Q theoretical بدها تساوي VD in cubic meters per revolution مضروبة في N، ولازم N تكون وحدتها RPS، وهاي cubic meters per revolution. فال revolution رح تشطب مع ال revolution، والجواب رح يطلع معي cubic meters per second. هذا يساوي 8.193 times 10 to the minus 5 في 1000، 1000 ولا قديش؟ 1000 على 60 عشان احولها الى RPS. ف Q theoretical بتطلع 1.365 times 10 to the minus 3، وهاي وحدتها cubic meters per second. حتى احسب ال volumetric efficiency ايش لازم الان اعمل؟ بدي اقسم Q actual على Q theoretical، بس هاي وحدتها gallons. ايش بنعمل؟ الجالون فوق بنحط US gallon تحت 3.785 لتر او times 10 to the minus 3 cubic meters، وال minute تحت بكون عندي هون minute فوق و60 seconds، فبيطلع ال Q actual، actual discharge بيطلع 1.261 times 10 to the minus 3 cubic meters per second. ف فهي ال actual وهي theoretical. اذا صار عندي volumetric بتساوي 1.261 times 10 to the minus 3 على 1.365 times 10 to the minus 3، فبتطلع ال volumetric efficiency المفروض تطلع معي 92.3%. okay ماشي. فيها.